السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من مديونة كاينة هاد السيدة كتعرض هاد الثلاجة للبيع، كيف ما كتقول هي راه باقا في حالة جيدة، ما عمرها خسرات، ما عمرها شافت المعلم، باقا في الغاز الاصلي ديالها. ها هي راه خدامه بها، غير بغات تشري كبر منها. نتوما كتشوفوا ال congélateur ديالها، هانتوما راه خدامه بها، قالت لك باقا في حاله جيدة. La marque ديالها هي ويرلبول، وكطلب في هاد السيدة 900 درهم اي 18000 ريال. اللي بغاها يتصل على الرقم ديالها اللي هو 046 76 22 80. راه كنت حطيت هاد الفيديو وغلطت في الرقم، اعتذر واستسمح. هانتوما راه فيها غير داك شوية البوراج اللي في الباب من التحت، هذا هو العيب اللي فيها، هذاك شوية ديال البوراج راه زومات لكم عليه، راه بان في الاول. وهذه غير لصقه راه كتحيد، قالت لي غير بنتي اللي دارت في هذه اللصقه، راه دار لها شي produit ولا المسخور راه تحيد. نعاود الرقم ديالها اللي هو 046 76 22 80. السيدة راه في مديونه وكتلف 18000 ريال اي 900 درهم. اللي عجباتو بغى يشري الثلاجة يتصل بها وهي غتعطيكم المعلومات الكافيه. هانتوما la marque ديالها ويربول، كتقول راه باقا مزيانه.